اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من عليك ولا يعز من عاديت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم لك الحمد على كله اللهم لك الحمد على ما قضيت اللهم لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم ونتوب إليك نستغفرك اللهم ونتوب إليك اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم طهر قلوبنا من النفاق اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء ولساننا من الكذب وعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا وأهلنا ومالنا اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم احفظنا من بين يديك ومن خلفنا
تحتنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم آنس وحشتنا في القبور اللهم آنس وحشتنا في القبور اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا واعتق رقابنا من النار واعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا وأزواجنا وأزواجنا وذرياتنا وأصحابنا وذي أرحامنا ومن أوصانا بدعاء الخير ولمن له حق علينا يا كريم يا رحيم يا كريم يا رحيم يا كريم اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا اللهم أعتق رقابنا اللهم أعتق رقابنا اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار
العفاف واعف عنا اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم تقبل قيامنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صدقاتنا اللهم تقبل ركوعنا اللهم تقبل سجودنا اللهم تقبل عبادنا اللهم تقبل دعانا اللهم تقبل دعانا اللهم تقبل دعانا بالخير اللهم تقبل دعانا بالخير اللهم تقبل دعانا بالخير اللهم تقبل عبادنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صدقاتنا اللهم تقبل ركوعنا اللهم تقبل سجودنا اللهم تقبل دعانا بالخير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وعدلنا بفضلك عمن سواك اللهم تلاوة القرآن اللهم تقبل تلاوة القرآن اللهم تقبل تلاوة القرآن اللهم تقبل تلاوة القرآن يا رحيم يا كريم يا رحيم يا كريم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار